تعرفوا شعور، اصبروا بدي افضفض لكم. بتعرفوا شعور بس تروحي تسشوري شعرك وترتبي حالك وهيك قصص، وما تشوفي خطيبك ابدا الا مرة واحدة، وانتي يعني تستغلي الفرص، تحاولي تستغلي الفرص. انا هيك بصير معي. ليش راجع هسه؟ سوي حالك نافع. ليش راجع هسه؟ ايش؟ ايش الايش؟ إيش؟ ايش الايش؟ ايش ايش؟ ايش مالك؟ كنت عند عمي. شو يعني عند عمي؟ روح طير. اسمعي، صرت في عندك بنود. على المسجد، صرت كل صلاة فجر. ليه تعمل، ليه بتدخل شفتك جوا؟ كل صلاة فجر، كل صلاة. جنس لطيف ايش؟ مش شغلك، مش شغلك. لا لا، بسولف ايش بسولف انت. انه بدنا نروح على الفندق اللي كنا فيه احنا اول. برن عليهم، بحكي لهم هدول تستقبلون على البحر، على البحر. بس يا اخي دورت فنادق غالية بقى شوي. ايش؟ فنادق غالية مش زي ما حكيتوا. لا، الفندق اللي موجود. خلص يا زلمة، شو بدك يا زلمة؟ اسمع، انا شوي وبدي اطلع. الله معك. يعني اللي ماسكك. ليش قاعد؟ هذا شيء جديد يعني. اطلع، الله معك. الله معك. يعني اللي ماسكك. يعني اللي ماسكك. مين اللي مربطك؟ لا لا، خلاص روح. إيه. طب شو يعني هيك؟ إيه؟ شو يعني هيك؟ Happy happy. الو. إيه، تأكش. الو. انت ايش؟ انت ايش؟ لا، حجزنا. بدنا نطلع لبنان، لبنان، لبنان. احنا الاثنين طالعين على لبنان. اسمع، احنا الاثنين طالعين وين؟ على لبنان. على لبنان. نعم، الو يا رفيقي. انت وين؟ وين؟ تخليكي هون. طب هذا الصح. لا عادي عادي. حبايبي، بعرفكم ما بتقصروا بتخبروا عني. لا بأحلامك ولا بخيالك. لا، الخيال عادي، لأنه عادي أي بني آدم طبيعي بعد بتخيل. شو حاسديني على هالشهر؟ طب أنا بكرة رح أتجوز، system حياتي رح تتغير. طيب البنات تجوزوا، system حياتهم تغيرت، أنا أغيرها ليه؟ فاهمين؟ قبل تغييرها الحقيقي. وهلا جايين vacation، فتخيلوا احنا بنقعد سنين ما نشوف بعض، بالذات نور يعني بامريكا، ف بدها اقل اشي سنتين وبتنزل. ليش ما ليه؟ سؤال. انا من الصبح يعني لليل هيني قاعدة في البيت، هيكم شايفيني لا طلعت ولا رحت ولا اجيت ولا إشي، هيني قاعدة في البيت. متى بحلالهم تيما وفكروا بتيما؟ بالليل بس اجي بدي اطلع. اذا ما طلعت هم بيطلعوا، كل واحد بيطلع بلحاله، بس انا فلا لا لا لا. فانتو ما يغركم ترى الهاي، لانه انا البنات اللي انا عشت وصديقات العمر، بتعرف شو يعني صديقات العمر؟ بتعرف شو يعني؟ يعني صديقات، صحبات. فمن الطبيعي انه تعطيهم وقتك كل يوم، كل يوم عن تاني. اذا ما شفتيهم بكره بتندمي بس تسافري، فاهمين؟ او بس يسافروا. فلا، ليش الواحد يعيش اللحظة؟ بعدين مع البنات، جمعة البنات، ما حدا رح يفهمني الا البنات. يا اخي ما في نكد، يعني هيك دايما نضحك، ما في الا ضحك وحكي، ضحك وحكي، ضحك وحكي. هيك احنا البنات. بعدين ما بتنتبهوا، البنت المرتاحة عن جد، مرتاحة بتكون او مبسوطة، بتحلو، بتفتح، هي هيك. عشان هيك بالقرآن، عن جد بحكي معكم هلا، بالقرآن ربنا أكثر من مرة حكى ولا تحزني ولا تحزن. ليش؟ لأنه سبحان الله الهرمونات اللي بداخل الجسم بيلعب دور كبير بالشكل وبالنفسية وبحياتك كلها. الهرمونات هي الحياة كلها، لأنه إذا كانت هرموناتك مش تمام، كل إشي فيكي زي بصير عندك drop down للحياة، اكتئاب، زعل، شكلك بتغير عن جد الشكل. انتبهوا البنات اللي بتتجوز أو بتخطب أو داخلة مثلا بحب بتحلو، عشان هيك بس يشوفوا بنت حلوة بيحكوا شو بتحبي، لأنه هي بتكون بانبساط. حتى اللي متجوزة بس يا بتشوفوها دبلت يا بتشوفوها فتحت، لأنه هاي هرمونات. فعشان هيك ربنا وصى الحزن والنكد وهاي النفسيات اللي بتتعب بيأثروا على شكلك وبيأثروا على شعرك وبيأثروا على حياتك بشكل كبير، حتى على جسمك. فعشان هيك ربنا وصى أكتر من مرة بالذات للأنثى إنها ما تزعل وما تحزن. ليش؟ ادخلوا شوفوا، اعملوا جوجل إنه ليش الأنثى ما تحزن؟ في إلها سبب، صح؟ لما أمر إنه الأنثى ما تحزن لأنه في إلها سبب، هرموناتها كلها بتتغير. عن جد اقرأوا عن الموضوع، عادي اقرأوا، ادخلوا هيك ابحثوا. اللي ما بحب القراءة يسمع، هذا إشي ديني، راح تعرفوا أي إشي. عشان هيك بس ربنا يأمر بإشي في إله side سيء لازم تعرفوه. هاي هلا عم باكل عركة عشان أعرف أتصرف مع ورد، عشان أعرف أحكي معه. سافر أنا. وقفنا نجيب قهوة. مكتوب يا رب يا رب نجح لميس توجيهي 2008. هاي لقيتها مكتوب على الدينار، فيا رب صارت معنا. نجح لميس توجيهي 2008. ان شاء الله انه لميس تكون تحضرنا. دقيقة، هاد بيكون انت مش فاهم، هاد بيكون واحد. تعال تعال احكي لك قصة. تعال احكي لك قصة. هاد بيكون واحد بحب وحدة، فشو كتب لها؟ كتب لها على الدينار. حلو؟ فهي راحت اشترت بالدينار. هي ذكرى. والله؟ هي هيك ما هو ذكرى. حقها تشتري هي بالدينار. صارت معنا. حقها تشتري بالدينار، سأليني ليش؟ بدل ما يكتب لها على 50 يكتب لها على دينار. جلدي هذا. صح، احكي له بدي مصاصة، ما بدي ما بدي. اعطيني مصاصة. شلمونة يا سيدي. اعطيني شلمونة. شلمونة للنسكافيه. للنسكافيه. عادي، هذا الوضع طبيعي، يعني ما تكون كثير منيح انك تسافر، لانك ما راح يسافر. ما تستنوا يا جماعة على الفاضي حبايبي انه في فعاليات وسفر وهيك، ما في، ما راح يكون في. يا اخي انت جد من لحد الان مش مصدقه؟ لا عادي ممكن اصدق، بس انا ما راح يصير. انت عارف انه ما راح يصير. المهم يا جماعة، دينار، ياسمين اسمها، ياسمين لميس. لميس اذا بدك الدينار تبعتك وراجعتي هي انت بتكون 2008. 2008 لميس. تمام. 2008. يلا يعطيكم العافية. عمر داخل بإشي أنا ما توقعت أصلا إنه يدخله، فالموضوع جدي. مغلق وانا شاحنه 110. ما شاء الله ما شاء الله، الله رح يكون كثير حماسي. اعتبر حالك احكي معي وخلص عم امبكس. بحكي تليفون وماسك هالورق وراح ما عبرني. وينكم يا بنات؟ عم بستنى عمي فراس يجي، عشان هيك لا هون، لانه انا بدي اوصل عمي فراس. ليش؟ لانه نور اخذت سيارته، فشو انا لازم اوصل، فلازم اروح اخذ نور بعدين اروح عند رميسة. تفضل. بدخل الغرفة مع الورق وبنزل وهو بيحكي تليفون، برجع بدخل على الغرفة. تعال ايش ورق ما ورق وتليفونات شو؟ خلص تغيرت حياتي، انا زلمة اخر هسه. خلص انت بكفي عم عمر بحكي لكم اللي برميه بورق، اللي برميني بوردة بدي ارميه بطلق. لكم عمر اعطينا، طب نشوف ايش هذا. طب تعال بس بدي اقرا. كويس كويس. لو سمحت. لا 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 لو سمحت. والله يا اخوان ما تحكوا سيرتكم لحدا، بحسدوكم، عينهم فارغة فارغة هيك. مش انت، انت اختي، بس يعني عشان نحكي يعني نطلع. هلا بس اسكر الكاميرا رح تقرقني وعادي احكي لهم. لا. ليش؟ مش على ليش تيما، هذا اشي يعني خلاص. طب ايش متى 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 يعني متى يعني؟ قريبا. قد ايه؟ يعني يمكن كمان شهر هيك شيء. يعني مش قبل رمضان. يعني بدك تحكي يعني تقريبا. حلو حلو الحكي، حلو الحكي. بدي حبيبتي انه تغيرت. انا زلمة تغيرت. صرت جدي وهيك بالحياة. بقول لك. طب ليش هالقد بديش اعطيه شو حرف، ما بدي اعطيه شو لك شو. طب عمر عارف تقرا؟ ما انا قعدت 4 ساعات 4 ورقات بتهجي قاعد. طب عمر انا بساعدك. لا والله انا بساعدك. لا قسما بالله انا بقرا لك، انا بقرا لك. روح روح ساعدوا حالكم ولكم، ساعدوا حالكم. عمر انا بساعدك. خلص انا يا اخوان انا صحيت تمام، انا لازم اركز بحياتي. معك لقاء، لقاء مثل حدث. كيف شعورك؟ طب ابدا ما بتتركها؟ هيك هيك بنام فيها. خلص هيك خلص المستقبل الحامس. طب اول صفحة، اول صفحة. ولا صفحة. طب استنى شوي، استنى احكي معك، يعني فضولنا بدنا نعرف شوي، اعطينا تلميحات. إيه رح تتغير حياتك؟ يعني ان شاء الله، يعني انا هذا كان حلمي. طموحك. كان حلمي. مش طموح، حلم. حلم. الطموح بنجاب، جبناه وعملناه سويناه، بس هذا حلم. تعال تعال. الطموح جبته 1000 مرة، جبته أول مرة، ثاني مرة، ثالث مرة، وخسرتهم كلهم. هسه ما بدي طموح. حلم. هسه حلم. خلص انا والله قاعد بواسي فيك، انا اصلا ما بدي اصور على هالكاميرات لانه انا عندي meeting، يعني انا ممنوع يشوفوني يعني. طب يلا روح غير البلوزة، عندك meeting. عندك ملف اسود؟ انت بالجامعة تحطه بالملف. ليش بدك تحطه بالملف؟ عمر حطه بالغرفة خلص. ايه؟ اكرمتي شرفي. شو تأملت عليها؟ بعطيك لمحة. okay. بقول لك حلم حلم حلم. حلم ما بتقدر توديه على الغرفة. والله ما بودي، اقول لك على الحمام بده يفوت معي. هلا وانت بالحمام بالله عليك تقرا؟ ابوي بيقول لي شو هالورق هذا اللي ماسك؟ قلت له اوعى اوعى. طموحي ودمرتوه، مستقبلي ودمرتوه، فيش اشي ظابط معي. هذا حلم، اذا ما زبط ما تلوموني. والله ما تلوموني، خلص هون ساعتها لهون وبس، على تركيا direct. والله ما تعرف ملامح وجهي. عمر عمر دائما تفائل خير، مش هذا حلم؟ تفائل خير خلص يلا go on. هيد هيد go ahead go go يلا يلا حط طاقة طاقة عمر طاقة طاقة حبيبي يا ولاد النايمة. بس جد والله بمزحش معك. اذا بدكم تصيروا تشوفوني خذوا موعد من هسه. لا بس الشخصية هيك رح تتغير. شو؟ يعني رح تتأنق. تجينا ببدلة هي. بعدين انا ما راح امسك المراية، رح يكون معي سكرتيرة تمسك لك. انا اعمل خسير مش هسه بحكي مع ناس على المكتب. زين هاي عرفتي الصغيرة هاي كلها نظرات. هي عمر السيد عمر في عندك ملاحظة؟ صح يا اسطى بديش احكي. بدك تأشر. بس تأشيرات. خلي حدا يطلع في وجهي. عمر عمر انا متفائلة خير ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. بس هلا هذول شو بده يريحهم؟ بدهم يعرفوا. اخوان يعني مش فرجيهم، فرجيهم لمحة. مش فرجيهم هالشيء. لمحة عن الورق، فرجيهم. مستحيل. فرجيهم، فرجيهم لمحة. مستقبلي الفاهر. طب بس أنا فرجيهم، فرجيهم لمحة، لمحة. لا لا. لمحة هيك. لا لا لا. لا سريعين، هون سريعين بالقطب. بلقط اولاد. بعدين انا اصلا حكوا لي ممنوع. احنا والله شو ما يقولوا لي كانوا رح تتغير حياتي من هون لهون. ان شاء الله يا رب. تصير شلون؟ ايش ولا؟ معي شهادات تخلع البلد. شو مالك ولي؟ بس بدكم شهادات؟ انا بورجيكم. عمر الاول بامريكا. والله كنت الاول بس ما حد صدقني. والله التوجيه. وانت تقرا تخيلت حالك في المكان؟ يعني الصراحة يعني قرأت الصفحة 3 مرات تهجاي. ألف لام ميم، شو يعني ألف لام ميم؟ فت على ChatGPT قلت لك ايدي. احلف. شو بدي اعمل؟ طب عمر كان ناديتني. شو ناديتني؟ بقول لك it's very top secret. طب عمر هلا احكي لي طيب اول ثلاث السيد صفحات.